اهلا وسهلا بالشباب متابعيني من كل دول العالم، تحياتي لكم. رجعت لكم طبعا بعد غياب. شوي حفلات وشوي ظروف اخرتنا شوي عليكم. هيدا الدرس طبعا ناطرينه، يعني ناطرينه من كل دول العالم صراحة. هيدا الدرس اليوم حيكون من اهم الدروس ومن اهم اسرار العزف بآلة الأورج. ان شاء الله ما حدا يعني يقدر يعمل رابورت للفيديو ويقدر يمسحه، فمنا كثافة كتير قوية. اذا منا هذا الفيديو يضل على اليوتيوب تنكشف هالسر، لازم منا كثافة كتير قوية باللايكات وبالشير وبالكومنتات قد ما فيكن. طبعا في كتير عازفين ما حيحبوا هيدا الفيديو عشان انتوا عم تتعلموا. في ناس كتير عم تطلع صارت حفلات من ورا هيدا الفيديوهات، عمنا نتعلم مع بعض. طبعا هيدا الفيديو مش للمبتدئين كتير، يعني المبتدئ بعد ما بيعرف شيء ما حيفيده هذا الفيديو، بس اذا واحد بيعزف شوي صغيرة حيفيده هذا الفيديو. اوكي، هنتعلم تكنيك رشة الاصابع للعزف الشرقي وللعزف الشعبي، وحنقلكم طريقتها بالضبط كيف. اول شيء بس شو فرجيكم طريقة وبعدين حاشرح لكم. طبعا هود الشغلات اللي حنتعلمها هلا ما فينا نعزفها على سرعة ايقاعات كتير يعني فوق 100 105 110. طبعا ما حتزبط معك. عندك لل100 ونزول 80 85 بيمشي حالك. نحن هلا حنعزف شيء طربة، فرجيكم التكنيك بالضبط. حنحط سرعة 85، هي الغنية تقريبا هيك بهالاسلوب هيدا. يلا طيب، هلا عنا بيات الله. شغلة كتير أساسية كتير مهمة إنه هيدا نحن حنعملهم هلا ما بيمشوا على كل الأصوات، أصوات معينة بتمشي عليهم. طبعا سترينج بيمشي الحال 100% على هيدا الصوت، وعندنا طبعا هيدا الزوري طبعا بيزبط كمان على الزوري. خلينا نروح على السترينج ونعزف هاي الطريقة هاي. اوكي، يلا بالطريقة. شوفوا هي ما صعبة نهائيا، ما صعبة، بس أصابعك شوي يكونوا طرايا بتمشي حالك. نعيدها بعد مرة، نرفع الصوت شوي. شوف هلا انت مفكرها كتير صعبة، لك هي شو سهلة. طبعا حتحسها صعبة بالأول، بس بدك تتمرن عليها كتير ليصير تطلع معك سريعة. طيب لك حنبلش فيها هلا. شوف طلع ما عليك. شوف هلا، يلا هلا نحن حنجربها على صوت الزوري. هاي بالزوري مثلا. بتشوفوا عازفين الأورج دايما بيستعملوا يعني أصوات محددة بس لهذا الرشات هودي. أوكي، ما ننسى الاشتراك، ما ننسى الدعم، ما ننسى اللايكات، واللي بده يزعل يزعل ونحن معاكم. ودرس التاني كمان حيكون أقوى من هيدا بعد.